إذا مساء الخير، اهلا بكم في حلقه جديده من التحليل الاستراتيجي. النهارده معانا قنبله ابداعيه غنائيه جديده مطلع 2017. بعتها لي كثير من الزملاء في الانبوكس فقالوا لي ايه، يا ريت تعمل لها تحليل استراتيجي. نخش على الاغنيه على طول. في اول مشهد هنا بنلاقي 4 بوديجاردات قاعدين مع بعض في فيلا كده بيحدفوا لبعض حاجه تقريبا، قاعدين مع بعض عادي يعني. فجاه جت واحده ايه دخلت عليهم، فراح عمل بقى اللي هو ايه، ايوه بقى واوعى والجو ده ويلا يشاور كده ويعمل يلا. كلنا عجبنا البنت وخلاص كله تمام يعني، كله متفق على هذا الموضوع. ندي لايكات بقى، نخش ادينا لايكات، اللي هو 7 شهور بدون مكملات تقييم يا شباب، فكله بيدي لايكات على طول، دي معروفه يعني. المهم بتخش بعدين المغنيه. انا في الاول الصراحه افتكرتها بودي جارد الخامس بتاع الفيلا اللي هو بيفتش الستات ده، يعني احتمال وارد تقريبا هي البنت اللي كانت داخله الفيلا في الاول. قلت عادي برضه مش مشكله، زي برضه شغاله في الفيلا بتطبخ بتاع كده، هم بودي جاردات الفيلا فالاثنين في فيلا واحده. فالموضوع سبحان الله تفاجئ بالمشهد اللي بعده ان في واحده صاحبتها قاعده جوه. هو المخرج تقريبا كان بيحاول يعمل ان هو يعني ايه ده مكان عام وكده مش فيلا، ويحاول برضه الامكانيات ممكن تكونش كانت كبيره قوي. فجت واحده صاحبتها من اللا شيء كده قعدت معاها، راح جاي واحد من البودي جارد الاربعه دول ايه جاي يسلم عليه كده، صاحبتها ايه بتعرفوا عليها اللي هو اهلا وسهلا استاذ علوه مدير امن سكيورتي الفيلا، وده اهلا يا علوه. طبعا بتناكه جدا عشان هي طبعا شايفين ان هي مطمع بطريقه ما يعني. بعد كده بنلاقيها قاعده مبتسمه مع علوه بتتكلم وكده يعني، وهو يقرر يتطاول، وتقريبا كان بيشيل حشره من على كتفها او حاجه كده يعني، او بيقول لها شعرك ده ولا لينسز. راح هي قفشت بقى وراح بصت على ايده كده اللي هو انت ايه ده هتزيط ولا ايه. برضه الست عندها حق لان هو ما عداش تقريبا 30 ثانيه على الكليب وراح الراجل بادر بيشيل الحشرات من على كتفها، واحنا كلنا عارفين ان مرحله شيل الحشرات على الاقل بتاخد شهر مثلا، ده كمان في حاله الجامعه او السكاشن. المشكله هنا كلها كانت بتكمن ان هي قفشت فراحت ماشيه وراحت راكبه عربيتها وكده ايه، فجي واحد تاني خالص كده بيتحايل عليها يا عيني بيقول لها ايه والنبي ما تزعلي ده مدير امن سكيورتي. فضلت واقفه عادي كده يعني، وتركت الدنيا طبعا ما ايه ده ياي مش سامعك خالص. برضه احنا اتفقنا ان الست عندها حق عشان موضوع الحشرات اللي في الاول. يبقى مشهد بعد كده وهي سايقه عادي جدا، فبيجي ايه عربيه جيب بتزنق عليها، فبيطلع مين دول بقى بودي جاردات زمايلها اللي كانوا في الفيلا عايزين يتحرشوا بيها. فطبعا ايه يجي البطل المغوار كده ايه من اللاوير ايه يدافع عنها بقى ويضربهم وكده، مع انهم هم لو كانوا مسكونا كانوا نزلوا منه مرند تفاح. حتى اللي راح يتحرش بالولايه كان بيلف كده ايه راح راجعين له تاني عادي، مش قادرين بقى عليه بقى يا ايه اوعى، فراح راكبين ايه وبعدها ايه وطاروا. الراجل مكلف نفسه الصراحه يعني، حتى ايه لو لاحظنا هنا ان هو ايه فاكك الحزام وبيضرب بالحديده عادي، هو فاكك الحزام احتياطي الصراحه بحيث ان هو تقريبا لو الاتاك بتاع الحديده خلص يقوم يضرب بالحزام لغايه ما يرجع لنقطه الريسبون تاني وبعد كده بيضرب بالحديد عادي. المهم المشهد اللي بعد كده بنشوفهم داخلين الشقه مع بعض، هو بيحاول يحط ايده على كتفها. طبعا ازاي قله الادب دي، نروح الشقه مع بعض ماشي مش مشكله، لما تحط ايدك على كتفي ده قله ادب بقى. المهم ان هو فجاه بنلاقي اتجمدت، ما تعرفش ايه اللي حصل الصراحه، مش عارف بقى يعني كانت بتحاول تصيح حاجه بعينيها، البطاريات خلصت، الجهاز جاب بلو سكرين. فالراجل في اللحظه السريعه دي راح قافل باب المفتاح، استغل الموضوع اللي راح قال لها ايه رابعه في القلب يا ولاد الكلب. فهمش الصراحه ايه العلاقه بالموضوع، حتى بص يعني هي شكلها تنح كده مش فاهمه ايه الموضوع، بس هي قالت لك ايه ده كده الموضوع فيه امن دولي فانا لازم اهرب، وهي بتحاول تفتح الباب وبتاع ومش عارف، فراح واقف لها كده وقفت خالد غندور اللي هو وريني بقى تفتحي ازاي. هنا بقى ايه نكتشف الصدمه الكبيره، اصحاب البوديجاردات اللي كانوا قاعدين معاه في بدايه الكليب حول غدار مسلمها ليهم. مشهد بقى الفينال العظيم بقى، هي بتستنجد بقى من الوحوش والديابه والكلام ده كله، ومش عارف صاحب بتستنجد بايه، بتستنجد بيه هو ولا بتستنجد بالباب ولا بتستنجد بخالد غندور، يعني الموضوع معقد. بس هو مشهد فينال عظيم صراحه. هو برضه الراجل قاعد يفتكر بقى فاكره ما قفلت عليه الازاز يا بتاع وحشه. المخرج بيحاول يبين لنا ان كل ده كان شخص واحد طبعا، بس يعني الراجل كتر خيره بقى. المهم ان كل اللي فات ده ممكن يتعدى عادي مش مشكله يعني بتحصل. بس الاغنيه بتقول ايه بقى، السؤال الوجودي هنا هو كان ايه الرهان. انا حاولت اكون منصف صراحه وافكر بحياديه واقول ان دي القعده اللي كانت بتاعت اللايكات دي هي الرهان، وان هو لهم هوقعها فيه. بس انت بتقول انت خسرتني، هو كسبك امتى بقى اصلا من ساعه موضوع الحشرات؟ حتى وانت رايحه معاه الشقه بتشيل ايديه من على كتفه، فالكسبك امتى عشان يخسرك؟ هتندم عليا. بصي هو من الواضح ان هو ما ندمش لان هو مسلمك الاربعه عاملين دماغ ستيلا يعني اعتقد ان هو لو كان جايب كيلو بقسماط وفي بقسماط اتكسرت منه كان ممكن يندم عليها اكتر من كده الصراحه. هو واضح ان هو عمل توعوي قوي جدا ضد اي واحده تشتغل في فيلا فيها بوديجاردات، فيا ريت بعد كده ناخد بالنا وما نروحش الشقه مع حد حتى لو احنا عاملين نفسنا محترمين وما نخليهمش يحطوا ايديهم على كتفنا. عملت الفراخ واكلتها، جبت العصاير شربتها، فبلاش تنام، هدوم وشرابات وغسلتها، حتى الشرابات اكلتها، فبلاش حمام، كلمة وصار قلبي بكلمة، نار على نار اسمع بسمي قلبي